برا يا عايش ولدي، امشي للسوق وجيب لي كيلو طماطم وكيلو فلفل. حاضر امي، توا نمشي ونرجع بسرعة. شوف يا بان، طفل صغير يبكي. هيا نشوف شبيه. شبيك يا طفل، علاش تبكي؟ شبيك يا صغير؟ ما لقيتش امي. لازم نلقاو امه قبل ما يجي الفطار. ايه، هيا نشوفوا شكون ينجم يساعدنا. سلام خويا، تعرف شكون ام الطفل؟ لا خويا. سلام خويا، تعرف شكون أم الطفل؟ لا خويا. سلام خويا، تعرف شكون ام الطفل؟ لا خويا. سلام، تعرف شكون أم الطفل؟ لا خويا. لا خويا. هذا طفل ضايع، لازم نلقاو هذا أمه. طفل ضايع، لازم نلقاو امه. ايه نعرفه، هذا ولد خديجة يسكن في نهج القبة. شكرا لكم يا بريوشة وبان. العفو خالتي. يا بريوشة، نسينا الفلفل والطماطم. باش ناكلوا تريحة كل عادة. بريوشة وبان رجعوا الطفل الصغير لأمه خديجة، وانتم ما زادت تعاونونا باش توصل هالقصة لبرشة عباد. ما تنسوش تعملوا إعجاب، تعليق ومتابعة باش تشوفوا مغامرات جديدة لبريوشة وبان، وقولوا لنا في التعليقات شنو تحبوا يصير في المغامرة الجاية.